اللهم يا وصل المنقطع أوصلنا إليه. اللهم هب لنا منك أملا صالحا يقربنا إليه. اللهم هب لنا منك أملا صالحا يقربنا إليه. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض عليهم. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض الأرض عليهم. اللهم أحسن وقوفنا بين يديك. اللهم لا تخزنا يوم الأرض عليهم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل سجودنا. اللهم اجعلنا من اتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من اتقاء شهر رمضان. اللهم أجلنا من كل أمل يقربنا إلى النار. اللهم أجلنا من كل أمل يقربنا إلى النار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اجعلنا يا مولانا في سهرنا هذا وفي يومنا هذا وفي ليلتنا هذه من اتقاء من النار. واجعلنا من المقبول إلى الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا رحمن يا الله. يا رحيم يا الله. يا مالك يا الله. يا قدوس يا الله. يا سلام يا الله. يا مؤمن يا الله. يا مهيمن يا الله. يا عزيز يا الله. يا جبار يا الله. يا متكبر يا الله. يا خالق يا الله. يا بارئ يا الله. يا مصور يا الله. يا غفار يا الله. يا وهاب يا الله. يا رزاق يا الله. يا فتاح يا الله. يا عليم يا الله. يا قابل يا الله. يا باسط يا الله. يا رافع يا الله. يا خافض يا الله. يا معز يا الله. يا مذل يا الله. يا سميع يا الله. يا بصير يا الله. يا حكم يا الله. يا عدل يا الله. يا لطيف يا الله. يا خبير يا الله. يا حليم يا الله. يا عظيم يا الله. يا غفور يا الله. يا شكور يا الله. يا علي يا الله. يا كبير يا الله. يا حفيظ يا الله. يا مقيت يا الله. يا حسيب يا الله. يا جليل يا الله. يا كريم يا الله. يا رقيب يا الله. يا مجيب يا الله. يا واسع يا الله. يا حكيم يا الله. يا ودود يا الله. يا مجيد يا الله. يا مجيد يا الله. يا باعث يا الله. يا شهيد يا الله. يا حق يا الله. يا ولي يا الله. يا حميد يا الله. يا محيص يا الله. يا مبدئ يا الله. يا معيد يا الله. يا حي يا الله.
يا واحد يا الله، يا صمد يا الله، يا قادر يا الله، يا مقتدر يا الله، يا مقدم يا الله، يا مؤخر يا الله، يا أول يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا والي يا الله، يا متعالي يا الله، يا بر يا الله، يا تواب يا الله، يا منتقم يا الله، يا عفو يا الله، يا رؤوف يا الله، يا مالك الملك يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا مقسط يا الله، يا جامع يا الله، يا غني يا الله، يا مغني يا الله، يا مانع يا الله، يا ضر يا الله، يا نافع يا الله، يا نور يا الله، يا هادي يا الله، يا بديع يا الله، يا باقي يا الله، يا وارث يا الله، يا رشيد يا الله، يا سهول يا الله، يا الله، يا من ليس كمثله شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير يا الله، يا نعم مولى ويا نعم النصير. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وذا جاءك نفعل ما تشاء وتحكم ما تريد بعزتك يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم ألبسنا بخلعة القرآن. اللهم شرفنا بشرافة القرآن. اللهم ارحم جميع أمة محمد برحمة القرآن يا رحيم يا رحمن. اللهم اهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم برحمة القرآن يا الله، وبرحمة من أرسلته رحمة للعالمين يا الله. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وخلاء ذهننا. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعل حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر من يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك
المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة